السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نفهمو 3 جين لا جينيتيك. كنا تخدمنا على ان سول جين، دو جين، ودابا غادي نخدمو 3 جين. شوفوا لي فيديو اللي قبل باش تفهمو مزيان. 3 جين غادي نخدمو بكاع لي ريغل اللي شفنا في الفيديو سابقا واللي فهمناهم مزيان. غادي نخدمو بكاع بهادوك لي ريغل كلهم هما كتبتهم لكم هنا. La différence entre les aspects réduits, post-réduits, la distance génétique, les types d'itrades, la recombinaison, la parentale, la tétratype, pourcentage de recombinaison, ainsi la distance TIA, la relation et la distance, les gènes indépendants, les liés, ou la carte factorielle, تعلمنا كيفاش نقادوها. وش تعلمنا بخير وعلى خير. واللي ما فهمتش حاجة مزيان يعاود الفيديو راه غادي يفهم ان شاء الله. من الطريقة اللي تنعطيك تحل بها اي اكزرسيس. نبداو 3 جين ديالنا. كادي 3 جين غادي نخدمو بنفس لي غولاسيون يعني اللي قريناها واللي شفنا قبل. غادي نخدمو بنفس لا مانيير. غادي تزيدني حاجة وحدة اللي هي ان اوتر جين. عوض ما تكون عندي ا بي غتولي عندي ا بي سي، ولا اس تي كا، ولا المهم شي حرف اخر، ولا عندي 3 الحروف. ماشي هي جوج، ماشي هي واحد. غادي نعرف شكون هما لي جين سامبل كومبيني، دوبلومون كومبيني، لوردر دي جين كذلك، البورسونتاج دو ريكومبينيزون كيفاش نحسبو الا كان عندي 3 لي جين، ونكونستروي لا كارت فاكتوريال. وضروري غادي ندير واحد ليكزيرسيس فيه هادشي كاملو. و اي اكزيرسيس تحط ليك فيه 3 جين غادي تقادو، كيما تحط ليك اكزيرسيس فيه 2 جين اللي شفنا قبل في الفيديو. تحط لك تاني 3 جين غادي تقادو ان شاء الله. نبداو على بركة الله. اول حاجه انا رسمت لكم هنا ديريكت ان بارون. ها هو نعرف بارون ا بي سي بلس بلس بلس. يعني هذا بارون زيرو كروسين اوفر. بطبيعه الحال سي ان بارون بيكون زيرو كروسين اوفر ما بين لي جين. دونك و تيكون عنده لو بلو غران نومبر. ما تنساوش هاد المعلومه، تيكون عنده لو بلو غران نومبر. هذا ان بارون. ندوزو لحاجه اخرى. شوفوا هذا ا بلس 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 بي سي. يعني اش ا بي سي ولات بي سي لتحت. يعني طرا لي ان كروسين اوفر. دونك ا تق ا تق بي سي زاد بلس تق بلس بلس. يعني ان كروسين اوفر ما بين اش و اش، ما بين ا اي بي. اونتر ا اي بي طرا لي كروسين اوفر. هانتوما شتوه، هاهو اونتر ا اي بي. هادو تيتسماو سامبل ريكومبيني. ان سول كروسين اوفر entre A et B. Entre A et B. Un seul crossover. A تاع بلس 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 A B C. مزيان. ها هو لقيتو A بلس بلس. ها هي كيفاش لقيتو، هنا اكسبليكاسيون تاع هادي شناهي. ندوزو هذا تا هو نفس هذا. هي هذا عندو كروسين اوفر هنايا. ها هو هذا عندو كروسين اوفر فين؟ عندو كروسين اوفر هنا ما بين بي اي سي. ها هو سامبل ريكومبيني تا هما نفس السمية. ان كروسين اوفر اونتر بي اي سي. بي اي سي هاهي بي اي سي. ا بي هاهي ا بي، ونزل هي سي. هاهي ا بي نزل بلس. هاهي طلعت لي بلس. هنا بلس بلس وبيطلع تاق بلس بلس وبيطلع هاهي السي. بيجيب السي وهاهي السي جابها هاهي حطها هنا. هادو مهمين. هادو تيتسماو لي دوبلومون غوكومبيني. هاهي سميتهم دوبلومون غوكومبيني. علاش دوبلومون غوكومبيني؟ انت عندي فيهم جوج ديال لي كروسين اوفر ما بين ا و بي و بي و سي جامعين. هادو هذا سامبل كومبيني سامبل كومبيني وجمعوك جوج هي دوبلومون كومبيني. دونك عندهم جوج كروسين اوفرات. عندك ا بلس سي بلس بي بلس. كيفاش درت لها؟ قالك ان كروسين اوفر اونتر ا اي بي. واحد هنايا هي ا، هي ا راني بلس، وغادي نجيو عطاتني سي. ا بلس سي شتيها داري هنا بلس تاق بي ونزل بلس ا بي بلس. دونك مزيان باين. كما تكونوا فهموهم. واحد المعلومة ضرورية خصكم تعرفوها هنايا هي هادوم لو بلي بوتي نومبر. هادو لو بلي غران نومبر لي بارون لي دوبلومون كومبلي تيكونو عندهم لو بلي بوتي نومبر. بسم الله. نبداو الحاجة الأخرى الثانية اللي هي اوردر دي جين. يعني خصنا نعرف شكون هو لو جين اللي خصو يكون لوسط. لوكا ديال 3 ديال لي جين عندي ا
On dit par exemple C, B et C. Donc A, B, C. انا ما عرفتش اين هو لو جيل اللي خصو يكون في الوسط، واش A ولا B ولا C. اش غادي ندير؟ عندي جوج ديال لي ميثود. كاينه باغ كروسين اوفر اي سون كروسين اوفر. نبداو الاولانيه اللي هي باغ كروسين اوفر، وانتبهوا معايا مزيان انا اش بغيت نقول. اش نجي تندير انا في ليكزيرسيس ديالي؟ علاش انا خص بغيت نعرف اصلا اللغز ديال لي جي. باش تدير ليكزيرسيس ديالك ولا تقادو، تلقى الحساب ماشي اللي خرج لك الحساب ماشي هو هذاك، تيخرج لك لي ديستون ماشي اديتيف وداكشي ماشي لوجيك. يا اما عندك جوج الحوايج، يا اما غلطتي في الحساب انه تيبغي تركيز بزاف، يا اما لي جين عندك ماشي اون اوغ، كدير ليهم انت لوطر. نقصد باللوطر هنا دد شكون هو لوجي اللي غادي يكون في الوسط، يا اما ا يا اما بي يا اما سي. ها انت تبع مع الدرس اللي غادي نوريك. الاولى اللي هي باغ كوتينوفر، تنجيو تنحط انا تندير دي كروازمون هكا تنديرهم وتنختار. هادشي تنديرو في البغويون بطبيعة الحال. نختار ا في الكروازمون الاول نديرها هي اللي لوست، كروازمون الثاني ندير سي هي اللي لوست. اتونسيون، شوفوا معايا الاول، هادي راه بي وهادي اللي تحتها بي بلس، هادي ا وهادي ا بلس، هادي سي وهادي سي بلس. مزيان. دونك هادي بلس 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 بي سي، يعني لي بارون ديالي هما ا بي سي جوجتهم مع مع اون سوش اخرى فيها لي سوفاج، يعني ا مع السوفاج ديالو اللي هو ا بلس، وكذلك بي بي بلس سي سي بلس. دونك اللي درتي انت في الوسط هنايا راه هو هذاك. المهم تختار انت بي بي بلس ا بلس سي سي بلس. اجو تندير ان كروازمون. انا باش نلقى لي دوبلومون كومبيني اش ندير؟ تندير ديما جوج ديال لي كروسين اوفر، واحد هنايا واحد هنا، واحد ما بين بي و ا واحد ما بين ا و سي. دابا انا درت ا اللي او ميليو، انا درت سي اللي في الميليو. مزيان. نبداو بالاولى. دونك الا درت جوج لي كروسين اوفر هنا غادي نلقى بي تاق بلس ونطلع سي. مزيان، بي بلس سي. نجي تاني هنا بلس تاق ا ونزل بلس بلس ا بلس. وشوفوا معايا نتوما بي بلس سي بلس ا سي، ما تعطيكش نفس هاد ليزومبل هذا. دابا هما في التمرين عاطينك لي دوبلومون كومبيني، عاطينهم لك، قالك بان لي دوبلومون كومبيني، ولا انت عرفتهم غادي تعرفهم بطبيعة الحال الا شتي وانتبهتي معايا فيما قبل. وملي غنديرو واحد ليكزيرسيس قريب ان شاء الله غادي تفهم مزيان. انت غادي تعرف فين هما لي دوبلومون كومبيني، ساهلين غير تعرفهم. كانوا فيهم جوج لي كروسي نوفر، انت درتي هنا جوج لي كروسي نوفر وعطاوك هادو، وهادو متيشبهوش لهادو، هادو راه دوبلومون كومبيني، ولكن متيشبهوش هادو اللي عندك انت في ليكزيرسيس. دونك ا راه فوق ماشي هي اللي او ميليو. غندوز تاني وشوف هنا، ندير السي هي اللي او ميليو. شوف السي، درت ا انا ندير السي كما قلت لك، وكل مره تختار واحد في الوسط. بي سي ا، بي بلس سي بلس ا بلس. وندير جوج الكروازمون ديالي تاني، بي بلس ا، بي بلس ا بلس تاني هكا طاق سي نزل بلس بلس سي بلس. وشوفوا معايا هادو تاني متيشبهوش لهادو اللي عندك في التمرين. دونك راه خطأ، سي ماشي هي اللي اوميلي. بون، les deux exemples ne donnons pas les doublements combinés. L'exemple ou l'exemple تاني، يعني croisement ou croisement تاني. Donc A et C ne sont pas au milieu. Alors B qui est au milieu، يعني انت في التمرين ديالك غادي تبدل كاع كلشي، وغادي تحط بي اللي لوست. باغ اكزومبل هنا غادي بي اللي لوست وتحطها في الجنب. يعني هاد لي دوبلومون كومبيني اللي عطيتكم في التمرين راه غلط. تا هما تجيب بي اللي لوست، تا هما فيهم تجيب بي اللي لوست وترجع هنا ونستي. واش غدير هادشي هذا غادي يكون عندك ليكزيرسيس صحيح، وغادي يخرج لك تا الريزولتا صحيح. مزيان، نتمنى تفهموا هاد الطريقه هادي. نبداو بالثانيه اللي هي سون كونتينوفر. On compare les parents avec les doublements combinés. سهلة هادي، وغادي تختار. انا ننصحكم بها تعجبني سهلة. يكون عندي لي دوبلومون كومبيني ودي يكون عندي لي بارون. لي بارون هانتوما شوفو دايرين ا بي سي بلس بلس بلس، دوبلومون كومبيني ا بلس سي بلس بي بلس. شوفو معايا لي دوبلومون كومبيني، عندي هنا ا وفي لي بارون عندي هنا ا. لي دوبلومون كومبيني عندي هنا سي وهنا سي كذلك لي بارون.
On a plus les extrémités les recombiner ou les parents تاهما كذلك عندهم في les extrémités plus. وشوفوا هنا بي فين كاينه بي وهنا بلس هنا كذلك بي وهنا بلس يعني بي جات في الوسط. المهم جات في الوسط واخا انا جات الفوق وانا جات لتحت دونك جات في الوسط. ما يمكنش يجيو بجوجهم في نفس البلاصه يجيو في نفس البلاصه الولاد دي بارون بوش يديرو لهم كومبيني. داكشي علاش جات هادي لتحت ديال الفوق هادي تحت يعني لي زيكستريميتي بحال ولكن الوسط مختلف. دونك هذه هي المقارنه باش تشوفوا لو جين يعني راه بي اللي او ميليو لو جين اللي بيكون في الوسط باينه نورمالمون بي كي او ميليو مزيان. ولكن هاد لا ميثود الاولى تكون بلي اكزاكت انها فيها بزاف ديال سميتو وسهله تعود عليها في الضوئيه وراه غادي ديك ساهله دغيا غادي كدا. كما تكون فهمتوا هاد الطريقه وغندير واحد التمرين مهم جدا نشوفوه لكم اي تمرين فيه تروات الجين تقادو. ما نقول لكمش تقادو 100% الا كانوا اسئله اخرين مي الا دبرتو نفس الميثود اللي قلت تقدروا تجاوبوا على 90 حتى 80% لانه جمع كلشي من ا حتى لزد يعني من الديستانس من تحدد بري بوز ريدوي حتى تقاد لك واحد فاكتور. دونك افون ما نحل اي اكزرسيس تنعرف جوج الحوايج مهمين. دونك بوغ ريسودر ان اكزرسيس جينيتيك دو 3 جين بيان سور اي تمرين تحط لك فيه 3 ديال لي جين تتبع هاد لي ميثود هادو غادي تحلو ان شاء الله. كاينين دو ميثود قلنا داناليز باش يتحط لك شي تمرين فيه 3 ديال لي جين عندك جوج ديال لي ميثود ديال الاناليز. كاينه الاولى اناليز اون تيتراد والثانيه هي الاناليز اون سبور غنشرحوهم ان شاء الله. ندير واحد الاكزرسيس زوين وغادي نشرحوهم. وثاني حاجه وكو فاش تكون انت تحل ليكزرسيس اون كونسيدير هي كونسيديرون ان لي جين 2 ا 2 يعني تخدم لي جين لو جين ا اي بي وحدهم بوي بي اي سي فاهمه بوي ا سي يعني تخدم كل جين مع الاخر ما تخدموش بثلاثه في دقه واحده. طبعا نعرفوا كيفاش ان شاء الله في ليكزرسيس ديالنا. نبداو على بركه الله التمرين ديالنا. ليكزيرسيس ديالنا اش تيقول لك on croise deux lignées de neurospora STU fois plus. Donc يعني درنا croisement ما بين STU le gène S et T et U avec le gène ولا les gènes S plus T plus U plus. وملي هما A plus بلا ما نكتب A plus كامل نكتب plus etc. À partir des sans asques سي ديسو هادو السونس اسك لازم تسعود وخمسين تلاتة وخمسين ستة وعشرين 30 تعطيك 200 كونستروير لا كارت فاكتوريال يجيك ديريكت يعني كيستيون ديريكت. وباش كونسترويوها كشفنا في الفيديو قبل ديال دو جين نحط لكم لين ديالو في الديسكريبسيون من ا تا زد يعطيك دو جين غتقادهم من ا تا زد. هنا يعطيك 3 جين اللي تبعتو نفس الطريقه غتقادوهم من ا تا زد تاهما ان شاء الله. تنوعدكم 80 90% غتقادو التمرين كامل. يركزوا في الحساب وحاولوا ما تزربوش. نبداو لي ريبونس ديالنا. لي ريبونس ديالنا كروازمون طرحت ديما الكروازمون اللي عندي باش ننظم التمرين ونبان بانني راه فاهم. اس تي يو درت لكم كل واحد بكولور كل جين بكولور مع لو جين سوفاج ديالو. دونك هذا بارون 1 هذا بارون 2 جوجنا مع بعضياتهم. عندنا 200 زاسك سوا 800 سبور او توتال. طبعا نعرفو هادي من بعد ديال 800 كارت فاكتوريال يعني لا كارت فاكتوريال من قدها اش قلنا كاينين جوج ديال لي ميثود. كاينه لا ميثود اناليزونس اون تيتراد دي اناليزون سبور. انا غادي نبداو بالاولى اناليز اون تيتراد. تنجي اول حاجه اش تندير تنحدد لي دي تيب بارونتال هما دي بارونتو لي جين لي دي تيب ريكومبيني اي لي تيترا تيب. اول حاجه غادي نحتاجهم وبزاف المعلومات غادي نحتاجهم ابري تاهما راه شفناهم في الفيديوهات اللي قبل. الا ما كنتيش فاهم مزيان الكور رجع الفيديوهات اللي قبل تفرج فيهم ساهلين دغيا غادي تساليهم وتفهم مزيان وتفهم هنا مزيان اكثر تضبط الامور ديالك مزيان. اول حاجه باش نجاوب فاش يكون عندي 3 ديال لي تيتر راه عندي لي بارون عارفهم مزيان غنجي وغادي نقد واحد الجدول. ولكن لا ميثود الاولى اللي تندير هي لاناليز اون تيتراد يعني تخدم دابا انا بهاد لا بروميير. غادي نشرح لكم حتى الميثود الثانيه تبعوا معايا دابا في الاولى اللي هي لاناليز اون تيتراد. نقاد واحد الجدول بحال هكا تنعمرو تندير هنا لي تيتراد اللي عندي شحال عندي من تيتراد هنا عندي جوسكا 5 de 1 à 5 donc 1 2 3 4 5 مزيان.
هادو لي تيتراد. ليفيكتيف دي تيتراد كل واحد راه عندي ليفيكتيف ديالو. هذا عنده 52 2 عنده 53 هذا 26 30 32 6 5 مزيان. ليفيكتيف تنجي اش قلت لكم تنخدم انا في لي جين 2 ا 2. ها هي تيب، ها هي هنايا تيب ديال التيتراد بوغ لي زاليل بري 2 ا 2. دونك لي زاليل تناخدهم جوج بجوج، ما تناخدش 3 ونحطهم هكا باش ننظم تبعوا الطريقه اللي بنديرها تفهموها مزيان. تنجيو تناخد في الاول اس تي بالترتيب اليسار اليمين اس تي ونحطها. نجي تاني ناخد تي يو ونحطها. اش بقى لي اس يو اللي في القناة هما اس يو مزيان. اس تي تي يو اس يو مزيان. عندي في لو تيتراد 1 تنشوف دونك في دو جين شفنا هادشي مزيان وغتفهمو في دوزيام مزيان وجي عاد جي لتخوا جين باش تسهل عليك فهم اكثر. قلنا تناخدو دو جين اس تي اس تي باردون انا تي يو انا اس يو. هنا اس تي يعني غادي تنساو غتنساو بحال ما كايناش. تخيلوا عندكم اس تي و بلس بلس صافي يو واحد يو بلس ما كاينينش. تخيلوها معايا. تنجي لتيتراد 1 ها هو تيتراد 1 تنجي ليه ما تنشوفش انا يو هنا تنشوف اس تي بوحدها. اس تي كي دايره عندي اس مزيان تي تي هاهي اس تي اس تي عندي هنا بلس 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 مزيان. يعني هاد اس تي بلس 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 سو سون دي بارون سي دي تيب بارونتال. راهو فيه لي بارون مافيش لي روكومبيني فيه ولا التيترات فيه لي بارون تنكتب دي تيب بارونتال مزيان. نمشي للتيترات الثاني نشوف اس تي فيهم كاملين. اس تي دابا نخدم عندي اس تي بلس هنايا اس بلس تي مزيان. ما تشوفوش اي نساوها دابا حنا خدامين في اس او تي. شوفوا هنايا انا عندي لي بارون اس تي و بلس بلس بوحدهم اس بلس تي بلس. انا اش لقيت اس بلس وهنايا جايه مع تي بلس مزيان. وهنايا اس بلس كذلك تي بلس وهنايا اس بلس مع تي. يعني لي غوكومبيني قلت لكم بانهم تيكون كل جين من ان دي بارون. يعني واحد من لي بارون واحد من بارون الاخر خلطين هادوما لي غوكومبيني هما اس بلس هما اللي كاينين. دونك في التيترا الثاني راه اس تي راه ستانديتي بور كومبيني مزيان. نمشيو للتالت اس و تي مزيان. شوفوا اي بلس تي اس تي بلس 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 يعني فيه لي غوكومبيني وفيه لي بارونتال فيه بجوج. دونك هذا سي ان تيترا تيب مزيان. هما تيترا تيب. وبالنسبه حتى لكاتر تيترا 4 و 5 حتى هما تيترا تيب مزيان. بالنسبه لاس تي ندوزو تاني بالنسبه للتي او تي او شوفوا معايا 1 2 3 4 حتى هما كلهم نمشيو تنساو اس باش نمشيو للسطر الاول غتمشيو هي هاد الكولون الاولى تنساو اس غتولي تشوفوا هنا جوج اللي هنايا لوسط و اليمين مزيان. هنايا تي او هي تي او بلس بلس هذا ستان بارون باينه دي بارونتال. نمشيو لهنايا عندي بلس من هنايا هيا بلس من هنا و اون من هنا يا بلس يو. هنا بلس يو هنا كذلك تي بلس تي من هنا و بلس من هنا. دونك هذا سي ان غوكومبيني باينه واحد يجي من هنا ويجي من هنا سي ان غوكومبيني. اهو غوكومبيني بالنسبه حتى لتخوا حتى هو كذلك تي بلس بلس يو بلس يو نفسها معاودة مقلوبه. بالنسبه ل 4 و 5 عندي بلس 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 تي او دونك سي ان بارون دي بارونتال. 5 بالنسبه لتيترات 5 عندي تي يو تي بلس يو يعني في لي 4 تيب في ريكومبيني والبارونتال. دونك سي ان تيترا تيب مزيان. نفس الطريقه غديروها الاس. شوفكم نتوما اللي قادو راسكم اس يو ما غتشوفش الوسط غنقادو معكم ما تشوفش تي ما تشوفش لو جين تي انا دايره تي بلس ما تتشوفوش تشوف هي القناة لي زيكستريميتي اس يو. شوفوا هنا اس يو هاهي اس يو هاهي اس يو اس يو اس يو بلس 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 هاي بلس في القناة نشوفو جات اللي في الوسط. دونك سي بارون باينة دي بارونتال. حتى بالنسبة لتيترا 2 تا هو نفسو دي بارونتال
تشوفها اس يو اس يو بلس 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 مزيان. تو بارونتال هادو تيتراتيب 3 و 4 تيتراتيب تراتيب ساهل اس بلس تيكونوا فيه كاع النوع بلس بلس اس يو بلس تيكونوا فيه الغوكومبلو بارون. مي سي ان تراتيب بالنسبة كذلك حتى ل 4 تيتراتيب 5 سي ان بارون. اي اس يو هي اس يو اس يو تلقى ثاني هنا هي اس يو بلس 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 مزيان سي ان بارون. انا حددت دابا لي جان دو زادو غادي تخدم فيها دو زادو في كل شيء لان صعيب تخدم 3 في دقه واحده. دو زادو هي اللي منظمه ومقاده وغتفهمها مزيان.